تحياتي على عشاق المنتخب العراقي. اذا المنتخب العراقي يسود الرافدين بكره الساعة 12 الظهر عنده مباراة ضد اندونيسيا. المنتخب العراقي اللي بيحتل مجموعته هو الاول وسيد مجموعته ب 12 نقطة، يليها اندونيسيا ب7 نقاط. المنتخب العراقي اللي ضمن تاهله التصفيات الثالثة والحاسمه. بكره رح ناكل دولمه ان شاء الله بعد ما يفوز العراقيين. اذا المنتخب العراقي اليوم بالمؤتمر الصحفي لمدربنا كاساس، so انه الخصم فريق صعب على ملعبه، سوف نحاول الفوز عليهم. المنتخب العراقي ضمن تاهله للتصفيات الثلاثة والحاسمه، يمكن اجرب بعض اللاعبين والوقوف على مستواهم. تجي على المقابل لاعبنا حسين علي، نحن اتينا الى اندونيسيا مو من اجل التنزه، بالعكس نحن جايين نرسم الفرحة والبسمه على جماهير المنتخب العراقي بفوزنا بكره ان شاء الله واسعاد الجماهير العراقية كلها. تحياتي لجمهور المنتخب العراقي، تحياتي للاعبين المنتخب العراقي. بكره بفوزكم ان شاء الله. اكيد واحد عراقي راح يتصل فينا لانه في عندي كثير اصدقاء عراقيين اللي تفضل ناكل دولمه سوا. تحياتي لعشاق المنتخب العراقي.